بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم مشاهدينا الأعزاء. طبعا اليوم معنا كيا سيراتو موديل 2014. السيارة كرانكينج، لكن ما تشتغلش السيارة. طبعا المحرك يدور ولكن السيارة لا تعمل. شوفوا طبعا حطوا على بعض القراءات اللي هي مهمة. شوفوا طبعا الانجن سبيد والفيول بامب، ونشوف الاجنيشن والانجكتر الانجكشن تايم. نشوفوا مع تدوير المحرك. شوفوا كل القراءات طبيعية لكن المحرك لا يعمل. نجي نشوفوا ما فيش أي فولت كود. نشوفوا عندنا شيء آخر. طبعا مرات أحيانا تكون عندك الفيول بامب ضغطها سليم، عندك الانجكتر سليمة، عندك الإجنيشن كويل والسبارك بلاجز شمعات الإشعال والكويلات كلها سليمة لكن المحرك لا يعمل. والهواء سليم لكن المحرك لا يعمل. نجو اللايف داتا. طبعا شوفوا اللايف داتا ايش حاطين عندنا هنا. الاكزوست كام طبعا طبعا كله بنك 1 لان السيارة 4 سلندر. اكزوست كام بنك 1 ديزايرد بوزيشن. هذا اللي مفروض عليه تو مفروض سالب 17 ديجري، وهو حاليا كم قاعد الاكشوال حقيقيا سالب 15.64، يعني ما فيش فرق كثير يعني. لكن نشوف هون عندنا الانتيك كام، الديزايرد كم المفروض 25، هو كم قاعد قاعد 12. نشوفوا لما نشغله حتى ندوروا المحرك. نحطوا بس الانجن سبيد عند تشوفوا المحرك لما يدور. هيك وضعنا مع الانجن سبيد. نشوفوا القراءات ايش. شوفوا 12 و25 بعيدة جدا. شوفوك الحين اشتغلت لكن في مس فاير واضح، وهي احيانا يعني جتنا السيارة الحق ما تشتغل، يعني بكر دور كم مرة ما تشتغل، لكن الحين اشتغلت. لكن شوفوا الحين تعدل شوي، مرات تعدل ومرات لا. المشكلة في شنو عندنا حنشوفه ان شاء الله. شوفوا حتى لما ندحسه بنزين شوفوا المفروض القراءات الديزايرد والاكشوال سواء في الاكزوست ولا في الانتيك المفروض يكون نفسه. شوفوا انا 5 6. شوفوا كم المحقق. شوفوا في تأخير بين المحقق والمطلوب يعني. فايش اللي تسبب الاختلاف بين الديزايرد والاكشوال سواء في الانتيك ولا في الاكزوست؟ هي عدة اشياء لكن حنشوفوا الحين. طفوا السيارة، ignition on. الاشياء اللي دائما يسبب المشاكل حكينا عليه كثير، لان شنو الفي في تي سولينويد، هذا تبع الانتيك وهذا تبع الاكزوست. وهذا طبعا حساسات، حساس الكام الانتيك، حساس كام الاكزوست. حنشوفه طبعا نشغلوه من الاكشويشن تيست. نجو من الاكشويشن تيست نجو على شنو اويل كنترول فالف انتيك بانك 1. شوفوا حنشغلوه. المفروض تشتغل هذه، حنسمع الصوت اللي تصدر لكن ما تعمل طبعا. الحين شغلنا. اوكي حنشوفه تابع الاويل كنترول فالف تابع الاكزوست. هيك نشغله المفروض يشتغل هذا. نسمع صوت السولينويد كهربائيا لكن ما يتحرك من جوا. بلف داخلية ما يتحرك. فحنفكه ان شاء الله ننظفون ونشوفوا المشكلة تنحل ان شاء الله باذن الله. طبعا هذا خاص بالانتيك في تي سولينويد. شوفوا كمية الأوساخ والترسبات اللي عليه وعلى الفلتر. حننظفوه ان شاء الله. شوفوا طبعا الحين بعد التنظيف ان شاء الله. طبعا الحين بعد تشغيل المحرك
لكن بدون الفي في تي سولينويد. لازال فاكين الفيش تبعها. نشوفوا المحرك مستريح ما شاء الله، مفيش أي مشكلة. شوفوا طبعا حاليا بعد التنظيف، شوفوا الأويل كنترول فالف انتيك تشغيل، اسمع صوته تفتح وتقفل. شوفوا الاكسوست تشغيل. طبعا معمول لها غسلة لأن الأورنج بتاعها مضروب، يبدو إنه ميكانيكي داير لصقة العند تمنع تسريب الزيت. طبعا الحين نشوفوا بعد تركيب فيش الفي في تي سولينويد الانتيك والاكزوست، نحاولوا طبعا الحين تشغيل السيارة بعد تنظيف وتركيب الفيش الخاصة بين. شوفوا السيارة اشتغلت، شوفوا تقريبا المحقق والمطلوب واحد في الانتيك وفي الاكزوست، لكن في شيء ركزوا على الار بي ام. شوفوا بينزل في تفتفة واضحة في السيارة. طبعا شوفوا طبعا تختلف سيارة السيارة والأغلب في السيارات الوارد أمريكي تكون المسفاير كاونتر يحسب سليم، يعني حساباته دقيقة. لكن هنا نشوفوا المسفاير كاونتر ما فيش أي شيء، زيرو كله زيرو كله. لكن السيارة فيها شنو؟ فيها مسفاير. نشوفوا ما فيش أي كود. لكن نشوفوا عندنا ميزة نستخدموها، خشوا اكشويشن تيست ونجو نشوفوا نوقفوا البخاخات. نشوفوا الحين عند الاكزوست نسمع التفتفة واضحة. نجو الاكشويشن تيست، نجو الانجكتر ديسيبل، نوقفوا الانجكتر الاول، وقفوا واسمعوا الصوت. نفس الصوت مستمر. نوقفوا تمام، الصوت قاعد يجي. هذا دليل على شنو؟ ان المسفاير كان في السلندر الاول، هذا عليش لما وقفنا عليه ونفس الصوت استمر. لكن شوفوا لما نوقفوا الثاني حيقدر موقف الثاني ونقدر التفتفه اللي نسمعوا فيها من بدري نسمعوا فيها. اسمعوا الحين تفتفه اكثر. ليش؟ لان الثاني والاول قاعد يتفتف احيانا، نجوز الثالث حتى ولما نقصوا على البخاخ اشاره البخاخ نسمعه. هذا تفتف الثالث. طبعا يمكن نسمعه الأول، شغلوا الثالث نسمعه، الثالث والأول تفتفتين، يعني السلندر الثالث والأول. نجو الرابع، شغلوا الرابع، الرابع والأول نسمع التفتفة. وقفنا عليه، الحين تفتفة الأول تجي وتروح. تفتفة الأول بدون تشغيل. شوفوا لما نوقفوا عليه الأول هو نفسه حتقعد تفتفة واحدة اللي هي الأول فقط، صوت واحد. انتبهوا، تفتفة الأول فقط. فهذا شنو؟ عرفنا التفتفة اللي عندنا في السيارة من السلندر الأول، تفتفة من السلندر الأول بدون قراءة عطل، ما فيها هي فولت كود عليها. لكن باستخدام اكشويشن تيست قدرنا شنو؟ حتى الكاونتر ما كانش معطي المسفاير على السلندر الأول، لكن باستخدام اكشويشن تيست
ضبطنا التفتفة من السلندر الأول. تو حنشوفوا نجربوا نغيروا الكويل ونشوفوا هل التفتفة تروح من السلندر هذا للآخر أو لا. تابع معكم إن شاء الله. طبعا جربنا غيرنا الكويل وللأسف نفس المشكلة في السلندر الأول. الحين قسنا الضغط عليه، شوفوا ضغطه 120 بي اس اي، ضغطه طبعا ناقص عن المعدل الطبيعي. معدل الطبيعي تقريبا 177 وأقل شيء تقريبا 156. فنشوفوا السلندر الثاني وحنقارنه به، نقيسه على السلندر الثاني. طبعا شوفوا السلندر الثاني، وضعنا السلندر الثاني. طبعا هذه ما هيش قراءة السلندر الثاني، هذه السلندر الأول. حنديروا بليد أوف وحنشوفوا نقيسوا الضغط، شوفوا الثاني كم يعطي. تابعوا معنا. الثاني كذلك 105 110 115 بي اس اي، ناقص 5 على الأول. طبعا لما وجدنا السلندر الثاني نفس ضغط الأول وأقل منه ب5، يعني هذا الضغط ماهوش المشكلة، يعني سبب نقصان الضغط ماهوش اللي يسبب في المسفاير، وإلا كان سببه في السلندر الثاني. يعني بعض السيارات كثير يعني تكون مستهلكة، تلقى تجد الضغط يعني أقل من الضغط المكتوب لدى المصنع، يعني مع ذلك السلندر يخدم يعني طبيعي يعني. لكن شنو ماهوش زي أول ما يخرج كيف نقول المحرك من المصنع. لكن توا ان سبب المشكله ماهيش المسفاير، ماهوش شنو الضغط، لان الثاني حتى هو كان اقل من 5 بيصاي من الاول، فنحن عندنا مشكله اخرى. لكن طبعا السياره دي مليئه بالمفاجآت. شوفوا طبعا داخل، شوفوا داخل ايش فيه. شوفوا غطاء المحرك ايش فيه، واضح طبعا هذا ماء مع زيت. شوفوا طبعا مع تشغيل السيارة، ونشوفوا ايش المفاجآت. فاتحين فتحة غطاء المحرك زيت، غطاء ماء الراديتر. شوفوا ماء الراديتر ايش بخرج منه. فتو حاليا ايش عندنا مشكلة؟ عندنا مشكلة هيد جاسكت او جوان وش السلندر، قرنا سوني تستاتا حسب تسميته في الدول. فهنا عندنا المشكلة فيه. شوفوا حتى عندنا الدب ستيك، شوفوا واضح فيه. طبعا هنا التصوير واضح على السلندر رقم 1، نشوفوا كمية المياه الموجودة عليه. كذلك ممكن لو وقت قياس الضغط فتحنا غطاء الراديتر كان الضغط نقص نتيجة التسريب من الهيد جاسكت، فهذا سبب المسفاير في السلندر الأول.